تكون عيني. الحمد لله على السلامة. لا إله إلا الله. إن شاء الله ما حد. حلو حلو. والله قاعدين نحن بالبيت وعم نشرب شاي، ما شفنا الا الضربة. على السلامة. الله يسلمك. يعني لا قلت ذاك الواحد برا او عم نخوش او عم نضربه، قاعدين بيتنا بامان، مأمنين انه بيتنا نحن. هاي كانت بالمدرسة البنت، ما شفنا عجان ثلاثة الصوبة. لا اله الا الله احسن الكل. لا اله، نشكي امرنا الى الله احسن الكل. لا اله الا الله. ما عاد اشوف حدا، ما شفت حدا الا شفت ما الا البنت الصغيرة خاصة، لا ايه ولا لا، يعني لا ايه ولا لا، ما بعرف طيبة ميته ما بعرف. والباقيين هاي اصابات الاولاد الصغار. الحمد لله رب العالمين انه ما في الا اصابات ان شاء الله. يلا. اي سطح يا خيو؟ ها السطح هو. هو هو. هلا.